عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ندوة الجمعة. وهذه الندوة يعني موعدها 25 فبراير 2022. وإحنا لازلنا بقى في موضوع الولي الصوفي لا تؤثر معصيته في ولايته، يعني يظل بسلامته ولي مهما فعل من معاصي. وإحنا استشهدنا بأقوال القشيري وأقوال الغزالي. نيجي إلى الشعراني اللي هو كان أكبر إمام للتصوف وللسنة في نهاية العصر المملوكي وأوائل العصر العباسي العثماني. فالشعراني يقول تأثرا بالقشيري في الموضوع ده، يقول: من كان لله وليا في علم الله لا تتغير ولايته. يعني يبقى ولي، يعني يتولد ولي وهو لا مؤاخذة بيمسحوا له وهو لسه عيل صغير، والواء برضه بيبقى ولي، ولما يروح الحضانة بيبقى ولي، ولما يسقط في الإعدادية يبقى ولي، ولما ياخد الثانوية العامة والثانوية يبقى ولي، ولما ينام مع واحدة ست يبقى ولي حرام يعني، ولما يسرق يبقى ولي. ولي يا ولي. يقول: من كان لله وليا في علم الله لا تتغير ولايته، وأن وقع في المعصية بادر التوبة فورا، فلا يكون ذلك قادحا في ولايته ولا مزيلا لها، لأن الحقائق، شو بقى الكلمة دي، لأن الحقائق الوضعية لا تؤثر فيها النقائص الكسبية. ده بقى تعبير يعني قاله الشعراني، وصاغ حواليه حكايات تانية. يعني الحقائق الوضعية اللي هو مثلا ان ربنا استغفر الله العظيم وضع عليه الولاية، لا تؤثر فيها النقائص الكسبية. يعني لما يعمل حاجة نقيصة زي زنا زي شذوذ زي كذا زي كذا، ده ما تأثرش في الحقيقة الوضعية. وبعدين يروح بقى شارح الموضوع ده، يقول لك ان واحدا من الاولياء اصحاب التصريف يعني اصحاب الكرامات يعني، زار اخا له، راح يزور اخ له، وفي غيبة صاحب البيت قبل الولي جارية صاحب البيت. يعني راح البيت، راح الحمام ولا راح كده طلع بره وفي جارية، فصاحبنا قبلها. ومع ذلك أظهر ذلك الولي بعد الكرامات، عمل كرامات برضو بعد لما فتحرته الجارية في أمره، وقالت لسيدها يعني، فقال إن الخصائص الوهبية لا يشينها النقائص الكسبية، وتقبيله لك من الصغائر، والتوبة تجب ما قبلها من الصغائر والكبائر، والعصمة شرط في النبوة وليست شرطا في الولاية. ده كل القصة ديت هو عاملها الشعراني عشان خاطر يقول البقين دول. فالشعراني طبعا يقول لك ده عنده كرامات وعنده كل حاجة، حتى إذا كان راجل قليل الأدب يعني. في بعد كده أسطورة تانية، يقول لك واحد ولي راح زار أبو العباس المرسي. طبعا هو ده مش بيجيبوا اسمه ايه، ابو العباس المرسي، مرسي. الجماعه بتوع اسكندريه يقول لك يا مرسي ابو العباس، وكان راجل حقير يعني. يقول لك ان ذلك نام عند ابي العباس المرسي فزنى بجاريه ابي العباس المرسي. يا نهار اسوح. اه وفي تلك الليله ثم اغتسل، بعد لما زنى بالجاريه بتاعت الشيخ ابو العباس المرسي اغتسل ومية مية، وخرج يمشي على الماء في بحر الإسكندرية. يعني يا دوب، طيب ما هو كان بقى يعني لا مؤاخذة لما يغتسل في البيت ياخد له غطس في البحر الأبيض المتوسط يعني. ثم اغتسل وخرج يمشي على الماء في بحر الإسكندرية حتى غاب عنهم. طبعا كان الكلام ده قدام أبو العباس المرسي. أبو العباس المرسي شافه وهو بيزني بالجارية، وشافه وهو عمال ماشي فوق المية. طبعا تلاقيه وصل قبرص. فقال ابو العباس المرسي لسائل مندهش من ذلك، اذا طرح ان كان في واحد تاني مع ابو العباس المرسي، والراجل ده بقى شاف اللي حصل ففتح فمه مندهش، فقال ابو العباس المرسي: هذا عطاؤه وذاك قضاؤه. ده اللي انت شايفه ده
انه يمشي على الميه، يعني زي العجل في بطن امه ما يتبلش، زي المثل اللي احنا كنا بنسمعه واحنا صغار، يمشي على الميه وما يتبلش. ده عطاء. اما الواقع في الزنا ده القضاء بتاعه، هو لا يستطيع ان يهرب من القضاء بتاعه. آه، الشعراني بقى بيقول ايه تاني؟ بيقول ان احد من الخواص لا ينزل عن مقامه العالي بارتكابه زلة من الزلات. الخواص اللي هم الاولياء ده مش هينزل درجة اذا وقع في زلة من الزلات، يعني اذا زنى او اذا عمل شذوذ جنسي، لا ده ما تأثرش فيه يعني. وبعدين برضو يحكي رواية، يقول لك عن الشيخ يوسف الحريثي، يقول لك لما حججت سهرت ليلة في الحرم خلف المقام، وكانت ليلة مقمرة، فلما راق الليل دخل جماعة يخفق النور عليهم، يعني جماعة أولية. فطافوا وصلوا خلف المقام وجلسوا يسيرا، جلسوا شوية، فجاءهم شخص وقال يعيش رأسكم في الشيخ علي، يعني تعيشوا الشيخ علي مات. فقالوا رحمه الله من يكون في موضعه. شوف خلي بالك، هم عندهم حكاية الأبدال والأقطاب والأوتاد، ومقسمين عليهم المملكة الصوفية، مقسمة الكرة الأرضية على الناس دي، يقول لك ده في الحتة الفلانية وده في الحتة الفلانية. طبعا كان ياما لا يعرفوا استراليا ولا أمريكا الجنوبية ولا أمريكا الشمالية ولا حاجة، لكن المهم فأقول لك إن الشيخ علي مات. طب مين هياخد في الدرك بتاعه؟ مين هياخد المكان بتاعه؟ فقالوا رحمه الله من يكون في موضعه؟ فقالوا حسن الخلبوس بناحية زفتة بالغربية. يعني الشيخ حسن الخلبوس، كلمة الخلبوس ديت في اللهجة المصرية معناها الراجل بتاع النسوان، لا مؤاخذة. فقال مين هياخد الولي، مين تاني اللي هياخد مكان الشيخ علي؟ فقال له نجيب له بقى، ننتدب له الشيخ حسن الخلبوس اللي في زفت بالغربية. فقال أناديه. معنى كده ان جماعة اللي هم عليهم الانوار دول، اللي هم راحوا واللي بيحكي عنهم الشيخ الحريثي، دول بقى الناس اللي هم اللجنة اللي بتعين الاوتاد والاولياء اللي هم ماسكين الارض وبتاع. شغل يعني شغل بطاطس يا اخوانا. فالراجل قال لهم يعني اناديه، اروح اناديه؟ قالوا روح ناديه. فقالوا يا حسين، يا حسن، اللي هو حسن الخلبوس، قالوا يا حسن. فإذا هو واقف على رؤوسهم عليه ثوب معصفر وجهه مدهون بالدقيق وعلى كتفه صوت. يعني راجل راح رجع على طول من زفتة وراح في مكة. ازاي ده يا أستاذ حسن؟ هو ده اللي حصل يعني. ايه جيت ازاي يا أستاذ حسن؟ انت ركبت قطر وركبت طيارة لا، هو عندهم بقى أهل الخطوة، انه خطوة والتاني ويكون في المكان الموجود. خلي بالكم يا اخوانا، ايام الاساطير دي كانت أوروبا بتكتشف العالم الجديد عشان تعرفوا المحمديين عايشين في أوهام. طيب، فالمهم فقالوا يا حسن، فعلى طول حسن جاي، فإذا واقف على رؤوسهم عليه ثوب معصفر ووجهه مدهون بالدقيق وعلى كتفه صوت. فقالوا له كن في موضع الشيخ علي يا حسن، كن في موضع الشيخ علي. فقال على العين والرأس، تمام يا فندم. فذهب. يقول الراوي بقى اللي هو الشيخ الحريثي، ولما رجعت إلى بلادي، لما رجع بقى إلى بلده في مصر، مش عارف بلد إيه، قصدته بالزيارة، راح يزوره في خان بنات الخطا. بنات الخطا اللي هم لا مؤاخذة المومسات يعني. فلهم خان موجود، وكان في العصر المملوكي على فكرة المومسات بيدفعوا ضرائب، وكان شيء مباح، وده طبعا طبقا للتشريع اللي كان موجود، واللي كان الشهود القضاة الأربعة شهودا عليه يعني. فهو كان في خان بنات الخطأ في زفتة، والله مش عارف فين، في الحتة اللي هو راح عليها الله يخرب بيته. بقول لك قصدته بالزيارة في خان بنات الخطأ، فوجدت واحدة راكبة على عنقه ويدها ورجلها مغضوبتان بالحناء
وهي تصفعه على عنقه، يعني على قفاه يعني، وهو يقول لها برفق فإن عيناي موجوعتان. فأول ما أقبلت عليه قال لي مودرا يا فلان زغرت عينك وغرك القمر، ما هو أنا؟ فعرفت أنه هو، وأمرني عدم إشاعة ذلك. ده الأخ الشعراني يعني ذكر هذا الكلام في الجواهر والدرر، الكتاب بتاعه اسمه الجواهر والدرر. يعني شوف بقى، يعني واحد ولي واسمه حسن الخلبوص، وقاعد شغال في بيت نقول ايه بس، ده اللي موجود في كتب الشيخ الشعراني. ويروي الشاذلي ان الولي ابو الحسن الشاذلي ان الولي يكون مسرورا اما بالاسباب واما بالعزه والسطو والقهر على حسب من جل الحق تعالى لقلبه، او بنواحي اخرى كالخمول او المزاحمه على حب الدنيا او غيرها. يعني معناها ايه؟ يعني معناها ان الوري جايز يكون بقى يعني راجل صاحب سطوه وقهر، وجايز يكون خامل، وجايز يكون بيحب الدنيا، يعني مال يلم المال السحت من اي ناحيه. ده بيعتبر ايه بالنسبه، يقول لك مستور، يعني هو بيستر حاله في الولايه بان هو يعمل الحاجات ديت. يعني معناها يا اخوانا اوعى حد يعترض عليه، واللي يعترض عليه هيخش السيمه يعني. شكرا احبتي وعليكم السلام